एक ऐसे मशाक कारी को दावत इस्लाम देता हूँ जिनकी नगमा सराई की मिलहत फ़कत जामिया हाजा की मस्जिद ही नहीं बल्कि दारुल इक़ामा की बुलंद इमारतें भी करती है, जो अपनी बज़बान हाल ये कहते हैं सहरा में जंगलों में बयाबान में पढ़ो, सहरा में जंगलों में बयाबान में पढ़ो, मीनार गिर पड़े तो मैदान में पढ़ो, ये बेखबर नजूमी तुम्हें क्या बताएंगे, कल होने वाला क्या है कुरान में पढ़ो। इससे मेरी मुराद अरबी चहारों के एक तालिब अवैस नेत्रम है। मौसूफ अपनी सुरीली आवाज़ में तिलावत पेश करके सामईन के दिलों को मुअत्तर फरमाए। أنا قاضي ولد خلف عن سليم عن الإمام حمزة زيات الكوفي من طريق إدريس بن عبد الكريم الحداد من كتاب الشافعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي. ذلكم الله فأني تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر. قد فصلنا
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون وهو الذي أنزل من السماء ماء ما شاء الله. فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا. ما شاء الله. ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعم. إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى. سبحانه وتعالى عما يصفون.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون وهو الذي أنزل من السماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعم إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض
يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم. قرأ الشافعي بها على النفس وقرأ بها على الأولاد للفرس وقرأ بها على أبي داود سليمان بن نجاح وقرأ على الداني وقرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون وقرأ بها على الكرملي وقرأ بها على أحمد بن عثمان بن بويان وقرأ بها على إدريس بن عبد الكريم الحداد وقرأ بها على خلف وقرأ بها على سليم وقرأ بها على الإمام حمزة زياد الكوفي رحمه الله تعالى. أنا أقرأ برواية أبي علي الإمام أبي الحسن علي الكسائي من طريق جعفر بن محمد النصيبي من كتاب الشافعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله
صدق الله العظيم. أنا أقرأ برواية السوسي عن يحيى اليزيدي عن الإمام أبي عمرو البصري من طريق ابن جرير من كتاب الشافعية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له فنجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين. وعلمناه صنعة لبوس لكم ليحصنكم من باسكم فهل أنتم شاكرون. صدق الله العظيم. माशाअल्लाह, अल्लाहुम्मा ज़िद फसीह। ये थे अवैस मित्रन जिन्होंने अपने दिलकश अंदाज में सामईन के जज्बात को बेदार कर दिया। अल्लाह ताला मौसूफ को अपनी मश्क पर मुजावरत अता फरमाकर सच्चा आशिक कुरान बनाए और नज़र बद से बचाए।